السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد معنا في فيديو رقم 17 من الحصة التطبيقية ديالنا. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا جوج ديال les préparations كيف ما العاده. اليوم غادي نطرقوا شوية ال petit four بالمناسبة ديال العيد. ان شاء الله غادي نديروا des financiers وغادي نديروا ال nougat بال ganache. donc عندكم le choix، اما غاناش كلاسيك عادي او لا ganache caramel، اللي بجوج بهم déjà تطرقنا لهم. غنعاودو نديرو واحد التذكير ديالهم اليوم ان شاء الله. donc بالنسبة les financiers، غادي نحتاجو 145 غرام ديال الزبده، خاصها تكون beurre noisette. نحتاجو 150 غرام ديال sucre semoule، donc سنيده، 70 غرام ديال la poudre d'amande، الغبرة ديال اللوز، 70 غرام ديال la farine، donc الدقيق، 150 غرام ديال البيض البيض، تقريبا واحد 2 cuillères bombées ديال chocolat vermicelle. بالنسبة لل blanc d'œuf، donc 150 غرام. donc غادي كاين اللي غيطرح تساؤل كيفاش ممكن نحصلوا على 150 غرام. بيضة كتوزن 55 غرام، لا حيدنا القشرة كتبقى لنا 50 غرام، 30 غرام ديال البيض البيض و20 غرام تقريبا ديال الصفر البيض. هنا كنهضروا على les œufs moyens، donc كاين les tailles كيف ما كتعرفوا على في البيض. donc باش نربحوا الوقت، اول حاجة غنديروا ال beurre ديالنا فوق البوطه، donc تنحصلوا على beurre noisette. en parallèle، donc غنحاولوا نميلونجيو ال blanc d'œuf ديالنا مع sucre semoule. donc l'objectif عندنا هنايا ماشي نمونطي، وانما pour mélanger l'appareil. donc نحاولوا نعطيهم واحد ال vitesse اللي هو moyen، ما نعطيهمش vitesse مجهد، donc باش نيفيتيو l'augmentation de volume ديال les blancs d'œufs ديالنا. donc comme ça باش نحافظوا على la recette. بالنسبة les moules، donc في ملي غنصاوبوا l'appareil وغادي نوصلوا l'étape ديال ال dressage، غنوريكم ال moule اللي غادي نخدموا به. نتوما تقدروا تستعملوا اي moule. كذلك نقدروا نستعملوا هاد l'appareil ديال financier comme un biscuit مثلا في les entremets actualisés، les entremets glacés. voilà، donc مرة مرة نشوفوا كونتروليو الزبدة ديالنا. كيف ما كتعرفوا، الزبدة عندها جوج ديال les points critiques و point fusion. donc point critique هي درجه الحرارة اللي كتبدا تذوب فيها الزبده، و point fusion هي درجه الحرارة اللي كتحرق فيها الزبده. donc حنا ما بغيناش ماشي نحرقوها، donc noisette presque brûlée، presque تقريبا محروقه، يعني كنلعبوا واحد la température ديال، يعني كنقربوا ل 120 degrés، اللي هي 120 degrés bien sûr هي point critique ديال matière grasse en général. voilà، donc ملي تنخلطوا les appareils ديالنا، كنزيدو الدقيق، en même temps la poudre d'amande ديالنا. voilà، تنخلطو بالطريقة هذه. donc ال vitesse دائما ما تيكونش مجهد، تنحصلوا على واحد l'appareil اللي هي homogène. voilà، donc كيف ما كتشوفوا، donc الخليط ديالنا هو هذا. donc en attendant نوصلوا la température donc اللي بغينا في le beurre اللي هي beurre noisette، خليكم معنا ورجعوا باش تشوفوا كيفاش ندخلوا الزبدة ديالنا noisette l'appareil ديالنا. voilà، من بعد ما ضفنا، donc كيف ما شفنا في tout à l'heure، بعد ما شفنا الزبدة ديالنا donc noisette، bien sûr كنا كنزيدوها وهي دافيه. donc تنخلطو juste باش نحصلوا على واحد l'appareil اللي هي homogène. voilà، donc غادي نديبراسيوها في باسينه، réserver au frais تقريبا واحد une demi-heure، واحد 30 دقيقه. من بعد غادي نخرجوها وغادي ندخلوا ليها ال vermicelle وندوزو directement l'étape ديال la cuisson ان شاء الله. بعد ما خلينا l'appareil ديالنا تسالى، bien sûr اللي دخلنا ليها beurre noisette، donc غادي نزيدو ال vermicelle ديالنا كيف ما قلنا 2 cuillères bombées. donc غادي نحاولوا ندخلو ال vermicelle. voilà l'appareil ديالنا بهذا الشكل هذا. ومن بعد ندوزو مباشرة. نعمرو ال moule ديالنا. Donc كنحتاجو واحد ال poche à douille de préférence. Voilà. Donc بالنسبة لل moule انا غنستعمل هذا ال moule هذا. تقريبا كنعمر la mi-hauteur ديال القالب اولا ال moule اللي عندنا. Donc انا استعملت هذا ديال السيليكون. Voilà. Donc غادي نمشيو بهذه الطريقة هذه حتى نساليو ال moule ديالنا، من بعد ندوزو la cuisson 170 درجه الحرارة لمدة ديال 8 ديال الدقائق. Donc من بعد ما سالينا العمارة ديال les financiers ديالنا، donc نقدروا نخليو la moitié donc بهذا الشكل هذا بما فيه داك الديكور ديال ال vermicelle. La moitié نقدروا نزينوه بهذا الشكل هذا les amandes effilées، نقدروا نديرو les fruits confits اللي كانوا disponibles. Donc نديرو les bigarreaux، les pépites chocolat. Voilà. Donc غادي نرجعوهم au frais واحد 10 15 minutes تقريبا، واحد 10 حتى ل 15 دقيقة، ومن بعد ندوزو la cuisson مباشرة. Donc من بعد ما طيبنا les financiers ديالنا bien sûr خليناهم يبردوا واحد شوية، ديموليناهم. Donc عطينا نقدروا يعني appareil وحده نقدروا نشوفوا منها جوج ديال les sortes. Donc هادو خليناهم بحال هكا بهذا الشكل هذا ديال ال chocolat vermicelle. Donc la deuxième درنا فيهم les amandes effilées و finition درنا فيهم sucre glace. بالنسبة لهادو donc غادي نديرو لهم بحال هذا الشكل هذا. Donc كيف ما كتشوفوا هنا غطسناهم في ال ganache، ال ganache déjà تكلمنا عليه في جوج ديال les vidéos je pense، ودرنا فيهم شي حاجة les croquants، درنا les noix. Donc غادي نديرو بهذه الطريقة هذه، تنطرومبيو voilà la pièce ديالنا. Donc تنبتوها ب les noix يعني بواحد الطريقة اللي عشوائية. Voilà. Donc بهذا الشكل هذا. Donc غادي نمشيو بهذه الطريقة هذه، وفي الاخير ان شاء الله ديال الفيديو غادي نقدم لكم يعني ال dressage النهائي ان شاء الله. Donc من بعد ما سالينا ال finition ديال les financiers ديالنا درنا فيهم الكاناش مع les noix. Donc الشكل النهائي ديال les financiers ديالنا هما هادو. نتمنى تكون الوصفة تكون خفيفة الظل يعني وواضحة. خليكم معنا ندوزو مباشرة ال nougat ان شاء الله. Donc غادي ندوزو directement لل nougat، petit four nougat. Donc ال nougat غنصاوبوها ان شاء الله اليوم بال sésame، تقدروا تعوضوه ب les amandes concassées، donc les amandes effilées ونقطعوا طريفات صغيورين. Donc اليوم غنصاوبوهم بال sésame. نحتاجو 75 غرام ديال السكر semoule سنيده، 75 غرام beurre donc الزبدة، 125 غرام ديال الزنجلان، و75 غرام ديال ال glucose. Donc ال glucose مع السكر semoule مع le beurre، donc تنخلطوهم فوق البوطه. Donc première cuisson. هاد ال petit four هذا donc تنديرو جوج ديال les cuissons. Première cuisson كيكون في le fourneau، la deuxième cuisson في le four. من بعد عاد تنديموليهم او تنعمروهم بالكاناش ونعاودو نسدوهم. Donc تنخلو الخليط ديالنا فوق البوطه حتى يكون لينا متجانس، يعني الكل كيذوب كيتجانس، عاد كنزيدو عليهم graines de sésame. Donc voilà الزبدة ديالنا presque تخلطات لينا مزيان مع الجليكوز مع السكر semoule. Donc نمشيو نحصلوا على هذا الخليط هذا، تنضيفو مباشرة donc ال sésame ديالنا. Voilà. Donc تنجمعو l'appareil. Voilà بهذا الشكل هذا. Donc تنخلو l'appareil تجمعنا شوية ماشي بزاف فوق البوطه ونديبراسيوها في البلاصة. Donc voilà الخليط ديالنا ها هو واجد. Donc غندوزو مباشره، donc غادي نديرو remplissage ديال هاد ال moule هذا السيليكون اللي عندنا. Donc de préférence نستعمل deux cuillères. Voilà، تنبقاو ماشي مع ال moule ديالنا بهاد الطريقة هادي، donc حتى كنساليو ال remplissage ديالو وتندخلوه directement الفران، درجه الحرارة 160 170، واحد 3 حتى ل 5 ديال الدقائق، ونخلوهم ياخذوا le refroidissement complet ديالهم. Après كندوزو كنعمروهم. Donc من بعد ما طابت ال nougat ديالنا، bien sûr خليناها تبرد. Donc باش كنعرفوا ال nougat مزيانه ولا لا، donc كتكون la texture ديالها donc قاصحة شويه، donc croquante. كنرجعوها لل moule ديالها بهذا الشكل هذا، وتندوزو donc نعمروها بالكاناش. نقدروا نديرو ganache donc noire، نقدروا نديرو ganache caramel، بجوج بهم طرقنا لهم des vidéos. تقريبا الطبقة ديال الكاناش، وتنعاودو نسدوها بال nougat. Voilà، تنشوف بهذا الشكل هذا. Donc تنكملوا ال moule ديالنا بهذه الطريقة هذه، ونرجعوا نشوفوا الطريقة ديال التقديم ان شاء الله. Donc من بعد ما عمرنا les moules ديالنا، bien sûr رجعناهم لل froid باش يشدوا ريسهم شوية الكاناش يشد راسو. كيف ما كتشوفوا ديموليناهم عطاونا هذا الشكل هذا. Donc نقدروا نزينوهم ب la pâte chocolat. Donc درنا جوج ديال les décorations ب la pâte chocolat. كيف ما نقدروا نستعملوا la pâte chocolat يعني في les moules silicone، des papillons ولا وريدات ولا كيف ما بغينا. بالنسبة la recette ديال pâte chocolat غادي نشوفوها ان شاء الله في الفيديو الجاي باذن الله. Donc ال nougat ديالنا كيف ما كتشوفوا درناها ب ganache chocolat noir هي هذه. في الاول طرقنا les financiers، كيف ما كتشوفوا التقديم ديالهم هما هادو. Donc درنا جوج ديال les sortes، وحده ب les amandes effilées، وحده درنا بها بال ganache وب les noix. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون الاعجاب ديالكم. نتمنى الطريقة ديال الشرح يعني ولا recette ولا technique préparation تكون واضحة. تبعوا les étapes وحده بوحده ان شاء الله باش تخرجوا لهاد ال résultat هادي. دمتم في رعاية الله والسلام عليكم، فيديو جاي ان شاء الله.